السلام عليكم، شلونكم، شلون اخباركم؟ وياكم ابو الجزر، ورجعنا لكم بالحلقة 21 من سيرفر عراق كرافت، وياكم فيروكس الاسطوري. هلا شباب. هلا فيروكس. طبعا شوفوا هو مدى يصور حلقة، مدى يصور حلقة هسه يقول لكم لما اني ماكو يستغل شو يقول، يقول شوف ابو الجزر ما يريد يصور وياي وما يحبني، ويجون يلغون المتابعة. لا لا لا، اكو متابع لغى المتابعة بدون ذكر اسماء، يعني قال لي روح الغي المتابعة. حسبي الله، بس دروعك استاذ. شنو السالفة هيك ما عبالك قاعد ليش؟ البس دروعك، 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 البس دروعك. راح اقتلك، راح اقتلك. طبعا راح اقتلك والله. شفت الحلقة مالته يقول راح اذله ذل يمه، يعني شو راح يسوي؟ ها؟ من اجي؟ ها؟ طبعا اجى واحد اسمه عباس صديقنا، وينه؟ اتوقع يوس من يم بيتي. قال لي حطيت لك هدية، وين نشوف الهدية؟ نشوف ورا بيت ابو الجزر الجديد وين؟ طبعا اكو واحد هلو هياته عباس. عباس صعد موجود ويانا بال voice، اذا تسمعني قمز. ما ادري. okay موجود ويانا، تعال تعال. طبعا جا واحد اسمه عباس منورنا. okay تعال ننزل المخزن مالتي. شوف امان امان. اخذ اي شي اللي تريده، اي شي اخذ، اخذ اي شي، اي شي قدامك ما اجبرك اني. اخذ. لا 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 تعال، اسف يلا. لا لا لا، لا تزعل. عباس بس يأذيك، بس يأذيك تعال علي انا العب بيه طوبة. تعال. ما قبل اخذ ميانه. وقف لي. عوف هاي الدجاجة، هاي احبها عزيزة علي، صار لها هواية من بداية السيرفر. لا تقتلها، لا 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 تقتلها، دخيلك، لا لا عليك الله، عليك الله، لا. عباس لا تقتل الدجاجة هاي. اخذ قدامك، اخذه، اخذه قدامك. معلومة والجزء ترى انا ماخذ، يعني ماخذ iron من عندك 5. عادي. اخذت يعني هاك صدق عندي iron، تعال عندي، عادي عادي. هاك هذا iron، اخذه براحتك، اخذ. لا كذا، اخذ هاي الدروع. لا تضربه، لا تضربه. ها اسف. لا تضربه، لا تضربه. اخذ بس ال chest لا تضربه. يلا عادي، بس تضربه كتله. okay اسف. بس تضربه كتله. شنو تقتلني؟ لا لا الشاقة. ولك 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 لا شاقة وياك، الشاقة وياك، الشاقة وياك، الشاقة وياك، الشاقة وياك. okay okay. طبعا يوسف اطى الفيروكس بيت جديد يخبل. شوفوا يوسف الطا بيت، يوسف الطا فيروكس بيت، فيروكس ماكو على الجهاز جا. حلو. okay لا لا. شكرا يوسف اذا شفت المقطع. هذا يا بيتي وهذا بيت يوسف، تعال شوف. هو قال ستار هذا بيتك، لي هدية. هذا بيتك الجديد، هذا بيتك. ما ادري باكر حقول. هلا هلا بيت الجديد، هلا. كم house ابو الجزر. شنو بيتي؟ لحظة نشوفه. شو اسمه؟ oh my God، house فيروكس. شوف ما في شيء. تخيل واحد عمره 18 سنة كتابة ما يعرف يكتب. هذا عباس، شوفوا كتابة ما يعرف يكتب. لك بابا 18 سنة، ايش كبرك قدك؟ لا اله الا الله. تعال شباب، صدق عندي صوت cute. تعال تعال. شو انا احس صوتي شنو اللي ما اعرف اكتبه؟ كلمة تكتب. تعال تعال يلا يلا. تعال تفضل. انت مالك الكتاب. تفضل. ها اسف. اخذ اللي تريده، اخذ اللي تريده، اخذ اللي تريده. نفس مالك. لا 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 تعال اسف اسف، تعال يلا. لا تضربه، لا تضربه، نفس ضربه. سمعت يا لا؟ اي okay. سمعت؟ okay. سمعت يا لا؟ ها. اعطيتك اكرامية، اعطيتك اكرامية ترى، اعطيتك اكرامية، اعطيتك 3 انا. يعني هو ما اخذت واحد. اعطيتك 3. براحتك يا اخي، براحتك، اخذ اللي تريده. انت بالغدر، غدار انت، غدار. غدار. وعد شباب، وعد. سبعة. بالتصوير مالتي، الفيديو، الحلقة مالتي، انتقام خرافي، إلا خلي تترقبون بالحلقة الجاية أو قناتي. ايه، تعال. أكيد. تعال عباس، جوا جوا جوا، تعال، خل اعزمكم ببيت ستار، تعالوا بيت بيتكم، تعال عباس، جوا جوا. لا. عافية. ملك ستار. تفضل تفضل. ستار. تفضل، تعالوا. وصلنا. تعالوا، اقعدوا اقعدوا، تفضل، click يمين، اقعد اقعد، لا shift. يلا. لا shift. نسوي هذا. اقعدوا، تفضلوا تفضلوا تفضلوا، تريدون اكل؟ اقعد، مو اني اجيب الطبخ، اقعد. طبعا ضيوفي يسمعون الكلام ما شاء الله، الحين قصدي شي اللقطات اكيد بدون، يعني هم براحتهم، شو اقول، هم يعني بسرعة ما شاء الله، خوش ضيوف، الله يحفظهم. يعيث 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 يا ستار. اقعد اقعد، ما قلت لك اقعد اقعد اقعد. قعدت، انت شو تضرب؟ شنو هي بكيفك هي؟ يلا، كل واحد ثلاثة، واحد اثنين ثلاثة، واحد اثنين ثلاثة. شباب، الكل تلغي المتابعة انا والجزاء، يضربني، يقتلني، شنو هاي؟ تقبلوها انتم؟ تقبلوها انتم؟ شنو good boy؟ شنو good boy لك؟ تقبلوها يضربني. شنو good boy؟ يقتلني. تعال تعال. تقبلوها. تبتز، شنو قدامك؟ فيروكس انا قدامك، تعال خل اوريك الالعاب عباس، طبعا لازم يجرب العبود الجديد الالعاب، تعال تعال، اريدك ما عليك، ما تضرب عليك، إذا بالجزرة. هددك انا كتله. بالجزرة بس. عبوس. بالجزرة، okay، نلعب combo، هاي لازم اوقعك وبالجزرة، يلا هاك، خذ هاي جزرة، اضرب. لا مو stuck، الطين الطين عليك، الله الله، هاي بقية يا ابوي ميت والله. فيوكس، لا لا لا. ولك انت شنو انت؟ لا عفوا، هذا انا يوي هذا. اقف ها. عبوس. إنه. هذا ضدي عبوس، عبوس، هذا فضلك علي عبوس. آه. عبوس، ايش عبوس؟ لا لا لا. عبوس، شنو شايلك بين يدي؟ ها. ما قلت مرة، يلا طلع طلع. okay، طبعا فزت بهاي اللعبة، تعالوا بهاي اللعبة، اقفوا اقفوا، كل واحد يقف بصفي، يلا بدون كفخات، بصفي بس. يلا، اقف، مو هسه. وقفت. فيروكس، تعال بصفي، اقعدوا. ليش تضرب؟ اقعد. ليش تضرب انت؟ واحد يصير مخبل وواحد عاقل. ولا ليش تضرب؟ اقعد اقعد بس اقعد، ايوه، يلا واحد يصعد، الكل تصعد. إيه. اللي يوصل اخر واحد هو. لك اي والله، اول واحد يوصل هو. يلا. ولك تعال، راح اقتلك، تعال، اذا انت رجل تعال PvP انا، تعال. لا لا، هدي هدي، هدوا هدوا. تعال. من المشاجرة بين فيروكس و هو قوي، هو قوي، تعال جاي، ابو الجزر، افزعني افزعني. آه، ما علي. ابو الجزر، ولك ابو الجزر، تعال يا ابو الجزر، تقبل هيك شيء؟ يعني صاحبك واخوك. اللي لك رجعة. قل لي لك رجع. ما علي أنا، ما علي أنا، ما علي، ما علي أنا، ما علي. خلينا نطلع، وين من نطبقني هنا؟ عباس صار له ساعة يحفظ جواك. ليش؟ ما ادري، دا اقول لك كاف يقول. ليش خبيث هذا؟ طبعا خليني اوريكم العقار مالتي، اذا تريد بيت يخبل، هاي اخذه ب iron 10، بيت، اي بيت تريده، انا قول لي على البيت حسب الاسعار هنه، يعني هسه بيتي يقدر 500 صندوق جزر مليون double، هذا العقار شوف. نا شو تريد؟ ترى هذا اسمه مالتك، هذا اريد اقيمه. انا قيمته بالفيديو مالتي، يعني هذا يوم انت شفته والله اسطوري اسطوري. يعني المقدمه فد شيء. صدق؟ اسطوري كلش عجب. ها عباس، شلونك؟ اي والله ترى مو انا يعني كسرت لك ال boot، هذا فيروكس ضربك. قدام التصوير. ها شنو؟ والله العظيم اسوي اللي ما ابي حيل احكي، احسن لي. لا لا لا، والله وجهك خير، بيضة خطية. لا قتلتها، هاي بيضة لخ، هاي اثنين. هاي ثلاثة. الانتقام الانتقام يا الانتقام. هاي أربعة، هاي خمسة، هاي خمسة. دللو اني هيك يصير بي. okay جا طبعا فيروكس راح ينتقم، والله ما ادري. okay طبعا خلينا ننقل غراضنا للبيت الجديد. شوف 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 عباس، شوف شوف يقول لي خوش loot، والله خوش loot. يابا عباس صدق كذب، ليش؟ شلون ياخذني بالجاي شنو؟ شوف صحيح الحلقة الجاية والله اللي العب بيه لعب والله. والله ما علي. تدلل. okay. تدلل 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 تدلل، خليني ما اقدر اركض من البرد جوع. تدلل. اخذ محلي موجود. تدلل. طبعا خلينا نحظر الجزر، جزر مفيد للصحة. خطية خطية شنو؟ يكون جزر يعني. هاي شنو هاي؟ ستار ستار. حلو حلو حلو. طب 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 البريحة بالشقة. طب طب هذا يريد اصدار الميس، اذا اكو هذا اصدار الميس هسه اروح اجيب، هسه والله هسه اجيب الميس. هسه ابغيه. شو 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 شو. يلا بس شباب وصلنا نهاية فيديو، اتمنى عجبكم، اذا عجبكم لا تنسونا بال like والاشتراك، تعليقاتكم حلوة. بس مع السلامة، bye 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 bye.